كلفتني رحلتي إلى دولة ماليزيا اللي دامت 10 أيام وزرت فيها 3 مدن مشهورة. هذا السؤال اللي جاني بزاف من نهار اللي بديت نحط لكم الفلوجات تاع ماليزيا، فبالتالي قررت أن ندير فيديو نشرح فيه كامل التفاصيل ويكون دليل شامل ليكم أنكم تقدروا به تروحوا تسافروا لماليزيا وتكونوا عارفين شحال راح تصرفوا وين راح تروحوا وكيفاش راح تديروا. أول حاجة نبداو بها هي الفيزا، ليكن في علمكم أن الجزائريين ومعظم الدول العربية ما يحتاجوش فيزا لكي يروحوا لدولة ماليزيا، يعني يقدروا يتحصلوا على فيزا عند الوصول لمدة 90 يوم يقدروا يريحوها في دولة ماليزيا بلا ما يحتاجوا يدفعوا حتى حاجة، يعني مجانا، ولكن يجب يكون عندك على الأقل حجز التذكرة تاع العودة، وثاني الحجز الفندقي تاع على الأقل 3 أيام ولا 4 أيام الأولى اللي راح تقضيهم ثم في ماليزيا. الحاجة الثانية اللي نتكلموا عليها هي تذكرة الطيران. تذكرة الطيران تختلف من دولة إلى أخرى بالطبع، ولكن نتكلم على الجزائريين تذكرة الطيران من الجزائر إلى ماليزيا ما بين 11 و 15 مليون ذهاب وإياب. هذا السعر يتبدل، يعني يزيد وينقص على حساب الموسم، على حساب انت اذا شريت تذكرة الطيران باكرا ولا متاخرا، وهذو الاشياء بزاف كاين عوامل يلعبوا دور. ولكن اذا شريت تذكرة الطيران على الاقل نقولوا شهر قبل الموعد تاع السفر تاعك، فبالك راح تلقاها 11 مليون اعتقد مع القطريه ومع التركيه، هذو هما الزوج. ثاني مع السعوديه ايرلاينز، هذو ثلاثه اعتقد هما اللي عندهم الاسعار الارخص. وباش تعرفوا كيفيه معرفه اسعار تذاكر الطيران يعني من المنزل تاعكم عبر الانترنت، تقدروا تزوروا يا اما موقع سكاي سكانر ولا موقع جوجل فلايت، ومن بعد تحكموا التاريخ تاع السفر تاعكم مع موعد الطيران والطائره اللي حبيتوا تروحوا فيها. تقدروا تدوا مام اسم تاع الطائره، يعني الرمز تاع الطائره تدوه لي سواء للخطوط الجويه التركيه ولا القطريه، ولا تروحوا لوكاله سفر مباشره وتقولوا لهم حابين نشروا هذه تذكره الطيران فيشروها لكم وانتم تخلصوهم. المبلغ راح يكون زائد شويه، يعني لانهم يدوا عموله بالطبع. وهذه هي خالتي كيفاش تكري تذكره الطيران الى ماليزيا. لا راكم حابين تشوفوا تفاصيل اكثر وكيفاش تقدروا تصيبوا تذكره الطيران، ما عليكم غير تروحوا لي فيديو تاع كم كلفتني رحلتي الى جزيره زنزبار. في هذاك الفيديو شرحت بالتفصيل الممل كيفاش تتحصل على تذكره الطيران. فما العمله في ماليزيا هي الرينجت، $1 يساوي حوالي 4.75 رينجت، يعني وبالدينار الجزائري 1 رينجت يساوي تقدروا تقولوا 45 دينار جزائري، يعني 4500. الشيء اللي لازم تعرفوه حول دوله ماليزيا هي انه بالفعل هي دوله مسلمه، ولكن ماشي 100% ولا 99% ولا كما معظم الدول العربيه ولا الدول الاسلاميه اللي في الشرق الاوسط وشمال افريقيا، وانما هي دوله فيها حوالي 63% مسلمين، والبقيه عباره عن هندوسيين، بوذيين وديانات اخرى ومسيحيين وديانات اخرى كذلك. فبالتالي خاوتي كي تكونوا فما حوسوا على الاكل الحلال، لانه كاين بعض المحلات، هي معظم الاكل في ماليزيا حلال، ولكن كاين بعض المحلات وين يبيعوا لحم الخنزير، وين ما يكونوا محلات تاع غير المسلمين، فبالتالي تصيبوا عندهم اكل غير حلال. فبالتالي هذه الحاجه لازم تخموا فيها قبل ما تروحوا فما ماليزيا، يعني ما ديروش في بالكم باللي اي مطعم تدخلوا ليه حلال. بالنسبه للاماكن السياحيه اللي زرتهم انايا، فانا زرت 3 مدن رئيسيه في ماليزيا. كاين بزاف اماكن سياحيه ومدن اللي شابين بزاف في ماليزيا، ولكن للاسف انا ما كانش عندي الوقت، كانت عندي 10 ايام فقط باش نزور هذو المدن. فبالتالي خيرت اشهر 3 مدن اللي هما بالطبع العاصمه كوالالمبور، ورحت ثاني لبينانغ ولا لجورج تاون اللي جايه بعيده على العاصمه ورحت لها بالحافله، وكاين ثاني لانكاوي اللي كانت رائعه جدا، يعني جزيره جميله جدا، هي اشهر جزيره سياحيه فما في ماليزيا. كاين جزر اخرى اللي اعتقد انه جميل عليها على حسب واش شفت في الانترنت، ولكن ما زرتهمش للاسف. فبالتالي انت ولا انت اذا راكم حابين تزوروا بزاف اماكن في ماليزيا، تقدروا ديروا البحث تاعكم في الانترنت وتشوفوا الاماكن السياحيه اللي تستاهل تزوروها، وتقدروا ديروا البرنامج تاعكم على حسب السفر تاعكم وعلى حسب الوقت اللي عندكم. والان نبداو نتكلموا على تفاصيل الاسعار. الحاجه الاولى واول شيء نبداو به هي كي تلحق لمطار كوالالمبور، كيفاش تروح من مطار كوالالمبور الى الفندق تاعك ولا الى الوسط المدينه تاع كوالالمبور. الحاجه الاولى اللي تقدر ديرها هي انك تروح بالقطار، خاصه اذا كنت وحدك راح تكون ارخص، ولكن اذا كنتوا شخصين او اكثر فمن الافضل انكم تحملوا تطبيق جراب اللي هو اكثر تطبيق تاع طاكسي تقدر تستعملوه، ماهوش غالي بزاف، يعني رخيص، خاصه اذا كنتوا 3 اشخاص 4 اشخاص ولا تقدروا تقولوا حتى شخصين. تقدروا بتطبيق جراب تحوسوا على الرحله من مطار كوالالمبور حتى الفندق تاعكم. انا استقامت لي من المطار الى الفندق حوالي 80 رينجت، فبالتالي كانت السعر مليح لانه كنا 3 اشخاص، فبالتالي قسمناها على 3، في حين انه القطار من مطار كوالالمبور الى وسط المدينه هو 55 رينجت، يعني كي تكون 2 اشخاص تولي 110 رينجت في بلاصه 80 رينجت اللي تخلصها بتطبيق جراب. الان وصلنا للتكلم على المبيت خاوتي. كم سعر المبيت وشحال انايا صرفت في المبيت في دوله ماليزيا؟ الحاجه الاولى هي اني احنا كنا 3 اشخاص، يعني الاسعار اللي راح نمدهم لكم نقسمهم على 3 اشخاص بالطبع. في كوالالمبور حجزت في مكان جميل جدا، حجزت غرفه تاع 3 اشخاص
اشخاص، ولكن فيها مطبخ وفيها اطلاله جميله جدا، وفيها ثاني المسبح، وفيها ثاني الجيم، وهذو كامل استقاموا لي 54 اورو لليله الواحده. فبالتالي هذا السعر قسموه على 3 تعرفوا شحال استقامت للشخص الواحد. وفي مدينه بينانغ ثاني حجزت في شقه في مكان جميل جدا باطلاله رائعه جدا كما شفتوا في الفيديو تاع مدينه بينانغ، وهذاك الشقه كانت بسعر 40 اورو لليله الواحده فقط. وهذيك الشقه تقدر تحفظ حتى 6 اشخاص وماشي 3 اشخاص خاوتي، يعني نتوما لو كنتكونوا عائله كبيره تاع 4 5 6 اشخاص تقدروا تروحوا لهذه الشقه وتخلصوا 40 دولار فقط خاوتي، تقسموها على كامل الاعداد ولا الافراد تاع العائله. وبالنسبه للانكاوي ففيها كريت فيه جيست هاوس كما قلت لكم، فهذاك الجيست هاوس كريت فيه يعني غرفه واحده، فيها ثاني كما العاده تلفت 3 اشخاص، فيها سرير تاع شخصين وفيها سرير تاع واحد برك. هذاك المكان استقام لي 33 اورو، ولكن هذا المكان كان من افضل الاماكن ولا افضل المكان اللي حجزت فيه، لانه فيه عائله هي اللي تدير هذيك المكان، وهذيك العائله تساعدك بزاف في السفر تاعك ويعاونوك بزاف ويهضروا معاك ويمدوا لك تجربه رائعه حول ماليزيا وحول السكان في ماليزيا وحول جزيره لانكاوي كذلك. لكي تجدوا هذو الشقق اللي راني نهضر عليهم ولا الاماكن تاع المبيت اللي راني نتكلم عليهم تقدروا تلقاوهم في تطبيقي Airbnb، اغودا ولا booking.com، ماشي تطبيقين فقط وانما كاين بزاف تطبيقات، ولكن انا شخصيا استعمل تطبيق Airbnb وتطبيق booking.com. هذو الاثنين هما افضل يعني بالنسبه لي، هما افضل تطبيقات. كاين ثاني تطبيق اغودا اللي هو مليح ولكن انا ما نستعملوش بزاف، هذا مكان. فبالتالي تقدروا تبحثوا على هذو الاماكن ولا هذو الشقق ولا هذو الفنادق، واذا كانت عندكم فيزا كارد تقدروا تريزيرفوا يعني تقدروا تحجزوا في هذو الفنادق مباشره، واذا ما كانش عندكم فيزا كارد تقدروا تروحوا تشوفوا شخص عنده ولا تروحوا لوكاله سفر ويقولوا لهم انهم هما يحجزوا لكم هذاك الفندق وتخلصوه بالدينار الجزائري. كملخص لي كامل واش قلت خاوتي في موضوع المبيت، حبيت نقول لكم انه متوسط الليله الواحده للشخص الواحد يعني في الرحله تاعي لدوله ماليزيا كان 15 دولار لليله الواحده. يعني انا واش درت جمعت كامل واش صرفت على المبيت في هذيك الفتره تاع 10 ليالي، قسمتها على 10 ليالي وزدت قسمتها على 3 اشخاص، خرجت لي 15 دولار خاوتي. ولكن للشخص اللي يسافر وحده يعني كي تكون تسافر وحيدا تقدر تبات في هوستيلات اللي يكونوا ارخص بكثير خاوتي كي تكون تسافر باقل التكاليف. ولكن اذا كنت تسافر بتكاليف متوسطه، لأن الرحله تاعي اللي رحت فيها في ماليزيا ما كانت باقل التكاليف وانما كانت بتكاليف متوسطه، ولكن الرحلات اللي راهم جايين راح يكونوا باقل التكاليف ان شاء الله. الان لحقنا للنقل ما بين المدن، يعني كيفاش تتنقل ما بين مدينه واخرى. يعني انا كيفاش تنقلت ما بين مدينه كوالالمبور رحت لبينانغ، ومن بعد من بينانغ رحت للانكاوي. الحاجه الاولى اذا كنت نتايا حاب تروح للانكاوي فقط يعني من كوالالمبور مباشره للانكاوي، من الافضل انك تحوس على تذكره طيران وتروح مباشره من كوالالمبور للانكاوي. التذكره راح تكون رخيصه جدا لانه طيران داخلي فقط. ولكن اذا كنت كيما انا حاب تروح لي بزاف مدن، انا كيفاش رحت من كوالالمبور الى مدينه بينانغ رحت بالحافله مباشره، كانت حافله مريحه جدا كما شفتوا في الفيديو اللي شفتوه تاع بينانغ ومن بعد من بينانغ للانكاوي ما تقدرش تروح بالحافله مباشره لانه لانكاوي هي عباره عن جزيره، فبالتالي لازم تروح ليها بالباخره. ولكن كذلك ما كانش باخره مباشره من بينانغ الى لانكاوي، فبالتالي واش درت رحت بالحافله من بينانغ الى كولاكيدا، ومن بعد من كولاكيدا رحت بالباخره الى لانكاوي. كيفاش قدرت نحجز الحافلات هذو اللي رحت فيهم يعني الاماكن في الحافله؟ هذا الشيء درته عن طريق تطبيق ايزي بوك، هو واحد من ماليزيا هو اللي مدهولي، فبالتالي وليت نستعمله. وبالنسبه للنقل داخل المدن يعني داخل لانكاوي ولا داخل بينانغ ولا داخل كوالالمبور، فكما قلت لكم تقدروا تستعملوا سواء المواصلات العامه، خاصه في كوالالمبور كاين كثير من الحافلات المجانيه، يعني تقدر تقضي عندك ايام وانت تسافر من مكان لمكان بالحافله بلا ما تصرف حتى حاجه. ولا تقدر تستعمل تطبيق قراب، انا استعملت عموما تطبيق قراب لانه كنا 3 اشخاص، فبالتالي كان دائما تستقام كي تروح من مكان لمكان تستقام ارخص، يعني تقسمها على 3 تجي حاجه هايله بزاف. عموما متوسط الرحله كامل يعني كي جمعت كامل واش صرفت في النقل تاع كامل الاشياء تاع ما بين المدن وتاع قراب وتاع اي حاجه صرفتها في النقل، يعني اي حاجه تتوقعوها ولا تيماجينوها ولا تتخيلوها صرفتها على النقل، كان متوسط اليوم الواحد هو 5 دولار. يعني 10 ايام تقاموا لي 50 دولار تاع نقل، هو سعر شويه عالي ولكن انايا قلت لكم هذه تاع التكاليف المتوسطه. وبالنسبه للاكل خاوتي، فالاكل كما في كل فيديو تاع تكاليف سفر نقول لكم الاكل يعتمد عليك نتايا كيف تريد الاكل، يعني في اي دوله تزورها ولا في اي مكان تروح له. يعني تقدر تاكل اكله ب2 دولار ب2 دولار، وتقدر تروح تاكل اكله تاع 5 ولا 6 دولار ولا
ولا 7 دولار ولا 10 دولار كاع، فبالتالي هذا الشيء يعتمد عليك. ولكن انايا شخصيا كمتوسط شحال تقام لي الاكل، لاني سيد بزاف اشياء، سيد المأكولات الغاليه وسيد المأكولات الرخيصه، المأكولات الشعبيه، اكل الشوارع، سيد كامل الاشياء هادو. والمتوسط تاع 10 ايام يعني لليوم الواحد شحال تقام لي اليوم الواحد؟ تقام لي 8 دولار لليوم الواحد. هذا السعر كذلك غالي، يعني اذا كنت نتايا انسان تسافر باقل التكاليف وتاكل دائما في المطاعم الشعبيه راح يتقام اقل بكثير، ربما 5 دولار لليوم الواحد مع شويه سناكس وكامل. فبالتالي انايا تقام لي 8 دولار، وراني نمدلكم في اسعار حقيقيه خاوتي. انايا قبل ما ندير هذا الفيديو حسبت كامل الاشياء، يعني درت الرياضيات خاوتي، الاله الحاسبه، وحسبت كامل الاشياء هذو، يعني اشياء حقيقيه في التجربه تاعي. كاين شيء اخر نتكلموا عليه واللي هو شريحه الانترنت. بالنسبه لشريحه الانترنت فانايا شخصيا مشريت ما فما شريحه انترنت، استعملت شريحه فودافون اللي تكلمت عليها في واحد من الفيديوهات السابقه اللي كانت اسوء تجربه اكل الشوارع. اللي حبيتوا تعرفوا القصه تاعها وتعرفوا معلومات عليها روحوا شوفوها. ولكن انا اخويا عبد العظيم شرا شريحه يعني ملموسه. هذه شريحه فودافون هي شريحه الكترونيه، ولكن الشريحه الملموسه خويا عبد العظيم شراها ب 5 دولار وفيها 10 جي بيز، يعني 10 جيجا تاع انترنت. فبالتالي هي نوعا ما رخيصه، يعني 100,000 بدراهم اخوتي. 100,000 تمدوا لك 10 جيجا اللي تقدر تكفيك 10 جيجا لمده 10 ايام. والان وصلنا لاخر مرحله من الفيديو تاعنا واللي هي مرحله النشاطات. كم كلفتني النشاطات كامله في دوله ماليزيا. بالنسبه للاماكن السياحيه وسعر الدخول للاماكن السياحيه في المدن الكبيره، يعني الاماكن اللي جايه في المدن ماشي الاماكن اللي جايه في الطبيعه، فالسعر الدخول لها نوعا ما غالي شويه. ولكن عموما انايا سيت بزاف نشاطات اللي كانت لداخل مثلا تاع المتحف المقلوب وتاع بزاف اماكن سياحيه. ولكن افضل نشاط وافضل حاجه درتها في رحلتي الى دوله ماليزيا هي جوله المانغروف في جزيره لانكاوي اللي كانت جميله جدا، والسعر تاعها كان حوالي 15 دولار للشخص الواحد، جوله كامله لمده اعتقد 5 ساعات. فبالتالي حنايا كنا 5 اشخاص، كانت 75 دولار وقسمناها على 5 اشخاص ولات 15 دولار للشخص الواحد. وكمجموع كلي لتكلفه النشاطات شحال انايا كلفتني لمده 10 ايام كان 80 دولار تاع كامل النشاطات خاوتي، يعني بالمعنى الحرفي. كل النشاطات اللي جربتهم واللي تقدروا تكونوا نتوما ما تجربوا، كاين بزاف منهم اللي ما تجربوهمش، يعني انا جربت يعني فوق اللازم شويه. تقدروا نتوما تجربوا النشاطات المهمه والمشهوره فقط، راح تستقام لكم اقل يعني اقل من 80 دولار. وهكذا ايها الاخوه الكرام لحقنا باش نقول لكم المجموع الكلي تاع كم تكلف الرحله الى دوله ماليزيا لمده 10 ايام. المجموع الكلي كي نجمعوا كامل الاشياء اللي ذكرتهم من قبل اللي شفتوهم في هذا الفيديو يستقام لك حوالي 360 دولار لمده 10 ايام في دوله ماليزيا. هذا السعر قد يكون اكثر ولا اقل، ولكن هذا السعر بالدينار الجزائري هو 7 ملايين و500. وكي نزيدوا له تذكره الطيران ذهاب واياب ما بين 11 حتى 15 مليون، يعني المجموع الكلي كاملا بتذكره الطيران وكل شيء داخل راح يستقام ما بين 18 و 23 مليون لمده 10 ايام لشخص واحد. يعني الا كنتوا شخصين ضربوها في 2. وهذا السعر كما دائما نقول لكم خاوتي قادر يكون اكثر او اقل على حسابك انت كيفاش تصرف، وين تبات، واش تاكل، وكامل هذه الاشياء. انا صراحه اعتقد انه تذكره السفر تذكره الطيران هي اغلى حاجه راح تصرفها، ولكن ما راحش تندم لانه ماليزيا دوله متطوره جدا، خاصه كوالالمبور راح تحس بالتطور يعني 100%. بالنسبه لي انا فوت 10 ايام جميله في دوله ماليزيا. وهي يكون لحقنا لنهايه فيديو اليوم. ان شاء الله يكون فاتكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا وديتوا بزاف فائده من هذا الفيديو، لانه هذا هو الهدف تاعي منه. نتلاقاو في الفيديو القادم وراح ندخلوا لدوله جديده ان شاء الله. هذه هي خاوتي. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناه في الاسفل. اي حاجه تجي في بالكم حابين تقولوها، دعوه خير، حابين ديروا انتقاد، حابين اي حاجه قولوها لي تحت. وهذه هي خاوتي لحقنا لنهايه الفيديو. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم.